السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من برنامج واش فهمتونا، سلسلة حلقات خاصة بتوجيه كنقدموها لكم من عدد كبير من المعاهد العليا بكل أرجاء المملكة رجوعا لطلباتكم المتواترة على صفحاتنا على فيسبوك، على تويتر وعلى انستغرام. هذه الحلقة كنقدموها لكم من معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة. كل المعلومات المتعلقة بالتسجيل، بالولوج، بالشعب المقترحة من طرف المعهد غتجينا من عند 4 طلبة كيمثلوا هاد الشعب الأربعة. خلينا نتعرفوا عليهم. إكرام برعود، سنة أولى سلك هندسة شعبة الصناعة الغذائية. صابرين الأساطي، سنة خامسة طب بيطري. مهدي جبران، سنة ثانية سلك هندسة توبوغرافية. سولي فاروخ سلمى، سنة ثانية سلك الهندسة الزراعية. من بعد ما تعرفنا على الطلبة الأربعة اللي غيقدموا لنا عدد كبير من المعلومات القيمة اللي غادي تفيدنا جميع، نتعرفوا الآن على معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة عن طريق هذا الروبورتاج. أنشئ معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة سنة 1966، وسطر منذ ذلك الحين 3 مهمات أساسية: التكوين، البحث والتطوير. ترتكز الهيكلة العامة لنظام الدراسة بالمعهد على 5 تخصصات للتكوين بسلك المهندسين، وسلك خاص بتكوين الأطباء البيطريين. تمتد الدراسة بالسلك التحضيري 2 سنين، ويشكل هذا السلك جذعا مشتركا من أجل ولوج تكوين المهندسين والأطباء البيطريين. وتعتبر السنة الأولى من السلك التحضيري سنة تحضيرية للدراسة العليا الزراعية تدعى أبيزا. تدوم مدة التكوين 3 سنوات بعد السلك التحضيري بالنسبة للمهندسين، و5 سنوات بالنسبة للأطباء البيطريين. إذا نواصل حلقات خاصة عن التوجيه من هنا من معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة رفقة 4 طلبة رغبوا بانهم يشاركوا معنا ويعطيونا عدد كبير من المعلومات حول الشعب اللي اختاروها. غادي نشوفوا اكيد وغادي نتعرفوا باش نقلوا معلومات خاصه عن التوجيه لكل الطلبه اللي مازال تيتسائلوا عندهم رغبه ربما في انهم ياخذوا الاماكن ديالكم يوصلوا عليكم. كنشكركم بزاف لانكم قبلتوا هذه الدعوه هذه وغادي تعطيوهم اكيد المعلومات المهمه والاساسيه باش يقدروا من بعد البكالوريا ديالهم يوصلوا عليكم هنايا. إذن ربما غادي ننطلقوا في البداية بشنو هما أنواع البكالوريا التي تقبل في المباراة معهد الحسن الثاني للزراعة والبيطرة ونوعية هذه المباراة. إكرام. Donc l'accès est ouvert aux titulaires d'un baccalauréat scientifique. Je parle ici de sciences maths A, sciences maths B, SVT, physique, bac agro et bac S. Il y a bien sûr une préinscription en ligne sur le site www.iav.ac.ma. Ensuite, on envoie un courrier par voie postale au 6202 Rabat, مدينة العرفان. ممتاز. إذا هنايا عرفنا بأنه ها أنواع البكالوريا المقبولة وها كيفاش ممكن تسجلوا لولوج مباراة باش كندخلوا ربما لواحد لو سيكل بريباراتوار اللي كنسميوه لابيزا. قبل غادي نتكلموا على هذا لو كونكور هذا، شكون اللي بغيت تكلم لي عليه؟ Alors, il y a une préinscription en ligne sur site www.iav.ac.ma. Ensuite, on envoie un dossier qui contient toutes nos informations par voie postale au BP 6202 Medinat La Irfan Rabat Institut. Et par la suite, il y a une sélection sur dossier qui se base sur les notes obtenues lors de l'examen national de baccalauréat. Par la suite, on est convoqué pour passer un test écrit. Les retenus sont convoqués pour la 2e fois pour passer un test oral. Et de là, voilà, on est de la famille de la PESA. ربما بغيت نعرف لانه الطلبه تيكونوا خايفين بزاف من نوعيه الاسئله اللي كتطرح في هذه المباراه الانتقائيه طبعا اللي من خلالها ممكن نمروا لو سيكل نتاع لا بيزا اللي هو لو ترون كومان اللي من خلاله كدوزوا سنه اولى قبل ما تولجوا ليافي، ومن ثم كتختاروا ولا كيكون عندكم ايضا سنه تمهيديه الشعب اللي غادي تختاروها فيما بعد. الان شنو نوعيه نتاع الاسئله التي تطرح في المباراه، لا الكتابيه لا الشفويه، باش ربما نقربوا الطلبه ما يتخلعوش بزاف من هذه المباراه لان كيعتبروها هما تيتخلعوا من
الباك. دونك المباراه الانتقائيه اللي تيكون فيها عدد اكبر نتاع الطلبه تيتخلعوا منها اكثر. شكون اللي يتكلم لي على نوعيه الاسئله اللي كاينه في هذه المباراه؟ Il n'y a rien à craindre, les questions sont vraiment faciles et à la portée de tout le monde. On a en premier lieu une partie sur la culture générale. Qu'est-ce qu'on sait de notre culture? Après on passe aux maths, هذاك الشيء اللي قرينا في الباك exactement. Ensuite sciences naturelles, géologie, هذا الشيء اللي ما كيعرفوش parce que حنايا on s'intéresse plus aux études de la Terre. Et donc, il y a quelques questions de géologie, il y a des questions en physique et chimie, et c'est tout. اذا الان غادي نتكلموا على لا بيزا والولوج اكيد السنه الاولى نحو تحقيق الحلم بولوج اكيد معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره. تكلم لي عليها مهدي. الوغ تماما فكما قالت لك اكرام فملي كدوز كاين بري سيليكسيون الكونكور ايكري اورال كتقبل في لابيزا. دونك فاش كتقبل في لابيزا فهي واحد العام اللي تقريبا مختلف على الاعوام اللي دوزتي في الليسي. كاين الفولي تاع القرايه وكاين الفولي تاع لي كونديسيون. بالنسبه لي كونديسيون فانت مثلا فاش كنتي في الليسي فكنتي حدا داركم كتدخل كتلقى داركم بوتيتر كتلقى الماكله ويتو. فاش كتجي لابيزا كتجي لانترنا كتلاقى مع ناس بوتيتر ما كتعرفهمش يعني جمعتكم القرايه يعني خاصك تادابتا مع لي كونديسيون دو في خاصك تقاد بروغرام لحقاش تبعك القرايه دونك امتى تفيق امتى تاكل وكاع هادشي هاد لادابتاسيون نورمالمون مهمه فسميتو. وكاين الكوتي قرايه بالنسبه للقرايه فالبروغرام ديال لابيزا كيتميز بواحد النوعيه اللي سيكو فيه كاع لي ماتيير دو باز يعني ابارتير دو مات لاجيبر لاناليز chimie, deux types de chimie, mécanique, électricité et les biologies. دونك كتقرا نورمالمون كاع لي ماتيير اللي ابخي غتسميتو يعني فاش كيجيو الناس مثلا واحد زوين في المات وضعيف شويه في البيولوجي فكيوقع ليه ميزاجو يعني كيبقى زوين في المات وتيولي زوين في البيولوجي. فاش كيجي شي واحد عنده مع البيولوجي وناقص في المات كذلك دونك هي واحد لاني اللي كلشي تيولي فيها بحال ميزاجور. وابخي كاين كدوز الكونكور الاول تيكون في شهر 12 كيتسمى بارسيال والجينيرال كيكون في شهر 4. يا بارتير من واحد الكلاسمون تاع سميتو ابارتير من الشوا ديالك لا فيليير اللي بغيتي تديرها في ليافي كدوز ان شاء الله العام الثاني وكتختار لا فيليير اللي بغيتي. اذا ما بين هاد السنه الاولى والسنه الثانيه اللي هي كتعتبر كيف ما قلتوا ترون كوما ولا جدع مشترك فيها تقريبا نفس المواد التي تدرس باش ناخذوا هاد الرغبات ديالنا في اننا نتوجهوا نحو شعبه معينه. واش كاين غير لا تيوري ولا كاين تيوري وكاين لا براتيك يعني النظري والتطبيقي؟ في نهاية السنة الأولى لابيزا تزوج هذه السنة بان ستاج كيتسمى ان ستاج دو ديكوفيرت دون دوغي ديال اون سيمين. دورون هذا لو ستاج هذا كيكونوا دي جروب اللي مفرقين توت لا برومو اللي نجحت كتفرق لدي جروب كيكونوا فيهم اي دي غارسون اي دي في دو 12 بيرسون اللي كيمشيو اون بلان ناتور سي بور ديكوفرير لا ناتور بور افوار des collections de plantes, des collections de roches, des collections d'insectes pour mieux se familiariser avec le milieu naturel. كيف fait les قلت la durée c'est d'une semaine, c'est de vivre en pleine nature, كنكونوا avec des sacs à dos et tout. Avec, je peux dire, le minimum des conditions, mais c'est une expérience inoubliable et c'est tout. دونك باش نجاوب على الكيستيون ديال هذا فبالاضافه للستاج اللي كيكون في الاخر العام ف او ميم طون في لاني لابيزا راه كنقراو لا تيوري اي اوسي دو لا براتيك كنديرو دي تي بي في سورتو في لي بيولوجي الكتريسيتي في الميكانيك اي لا جيولوجي اوسي. ممتاز. دكتوره غادي نتكلموا ربما الان على من بعد الانتهاء من السنتين يعني لا بيزا والسنه ايضا تاع لو ترون كوما الاولى ولا التمهيديه داخل معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره. كيفاش تيتم انتقاء واختيار الطلبه الولوج المختلف الشعاب الموجوده؟ واش هو اختيار شخصي ولا اختيار على حسب النقاط المحصله من بعد اجتياز هذه السنتين؟ دونك من بعد العام الاول ديال لابيزا كيعطيونا واحد لي فوي ا رومبلير بور شوازير لي بريفيرونس ديالنا لا فيليير اللي بغينا نديرو. ابري لو كلاسمون حتى هو كيلعب ان رول حيتاش سولون لو كلاسمون ديالك غادي تشوف سولون لي نوت سولون طون كلاسمون غادي تشوف واش داك لو شوا ديالك اللي اختاريتي تو بوغا لافوار او نو.
Par la suite, donc, في الآخر ديال العام, au début de l'année qui suit, كيعطيونا les résultats ديالنا. Et donc en deuxième année, soit كدوز agro général, soit veto, soit IAA, c'est-à-dire industrie agroalimentaire, ou la topographie. Pour l'agronomie, la topographie et l'industrie agroalimentaire, ils passent en deuxième année cycle préparatoire. Pour médecine vétérinaire, la deuxième année, كتسمى la première année préclinique, اللي هي la deuxième année cycle préparatoire بالنسبة les autres filières. ممتاز. اذا ربما الان تعرفنا لحد الساعه على طرق الولوج، على المباراه، على كيفيه اننا نسجلوا لاجتياز هذه المباراه هذه. تكلمنا على السنتين التمهيديتين للدخول للشعب الاساسيه اللي كتمثلوها انتم بربعه بكم، والان غادي نحاولوا نتعرفوا على هذه الشعب اكثر وعلى الافاق ديالها، على شنو تدرسوا اكزاكتومون، وغنعاود نرجع لك كمان. تفضلي. أنا كنمثل لا فيليير داندستري أغرواليمونتير ولا الصناعة الغذائية. هاد لا فيليير منين كنطلعوا من لابيزا اوني اون دوزيام اني سيكل بريباراتوار. كنقراو دي ماتيير دو باز كي سون كومون افيك لي زوتر فيليير، مي اون ا دي ماتيير دو سبيسياليتي. Quand on passe au cycle ingénieur, c'est 3 ans qui suivent, كنديروا des matières de connaissances d'usine, par exemple la thermodynamique, les mécaniques de fluides, des matières de spécialité, les technologies, je cite huilerie, sucrerie, laiterie et ainsi de suite. Et on a des matières de culture générale comme la communication, le sport, et des matières de management, marketing, l'économie et ainsi de suite. Par la suite, il y a des stages. En première année, on effectue un stage d'initiation ou de découverte d'une industrie. Et en deuxième année cycle ingénieur, on a un stage d'application. Et en troisième année cycle ingénieur, on a un PFE ou bien un projet de fin d'études. ممتاز. الان ربما عدد من الطلبه تيقولوا اوكي درت هاد لا فيليا، درت هاد لا سبيسياليتي، شنو الافاق ديالها بعد التخرج؟ Alors, عندنا بزاف ديال الافاق، و dès que ناخذوا حنا le diplôme, on peut prendre plusieurs types en fonction du poste qu'on occupe. On peut être un ingénieur de recherche et de développement des produits, un ingénieur d'achat, un ingénieur de fabrication, un ingénieur de qualité, un ingénieur de contrôle du laboratoire, ou bien on peut tout simplement avoir un bureau d'études, ou bien passer à l'enseignement supérieur et à la recherche scientifique. ممتاز ممتاز. صابرين. كنمثل شعبة الزراعة اللي درتها من السنة الثانية تحضيرية. خلال هذه السنة هذه كنقراو مجموعة من المواد اللي كتكون مواد أساسية اللي كتخول لنا الولوج للسيكل انجينيور. هاد المواد هذه كتمثل في لي بيولوجي، كتمثل في لي مات، لي شيمي et d'autres matières qui sont des matières de base. من بعد هاد السنه هادي كيكون عندنا عاوتاني واحد الاستماره ديال التوجيه اللي كنعمروها، سواء كنختاروا شعبه الجيني رورال، سواء شعبه لاغرونومي عاوتاني، سواء لورتيكولتور، سواء لينفي، سواء لا ليوتيك. من بعد عاوتاني جميع هاد الشعب هادي كتدخل ديريكتومون في التخصص. باغ كونطخ لاغرونومي كنقراو عاوتاني سنه ثالثه اللي كتكون هي بروميير اني سيكل انجينيور. عاوتاني كنقراو فيها لي ماتيير دو باز دو تو سكي فيجيتال انيمال اي ايكونوميك. ابري كيمكننا كندخلوا عاوتاني في تخصص اخر في السنه الثانيه ديال سيكل انجينيور، سواء كنديروا لا برودكسيون فيجيتال، لا برودكسيون انيمال، ليكونومي، لاغرو ايكونومي، l'écologie ولا les sciences du sol. في السنة الثانية deuxième année cycle préparatoire كيكون عندنا واحد لو ستاج de ruralisme pour découvrir le monde rural, pour se familiariser avec العالم القروي. في première année cycle ingénieur كيكون عندنا واحد لو ستاج d'initiation à l'exploitation. Durant هذا الستاج هذا كنكونوا في داخل exploitation agricole، كنديروا une étude qui concerne
tous les aspects ديال هذيك l'exploitation. السنة الثانية كيكون عندنا un stage professionnel. السنة الثالثة un PFE, un projet de fin d'études. ممتاز. الان الكل ايضا يتساءل عن الافاق. انا قريت هذا الشيء فاش غنقدر نخدم من بعد؟ D'accord, comme vous le savez tous, le Maroc est un pays à vocation agricole. Donc جميع الآفاق كتكون مفتوحة أمام الطلبة اللي كيديروا هاد التخصصات هذه. Surtout que زعما il y avait parmi les instituts on a l'exclusivité du diplôme. Donc الآفاق اللي كتكون مفتوحة لينا كنقدروا نكونوا ingénieur de production, ingénieur de valorisation. كنقدروا نخدموا مع الدولة ولا في القطاع الخاص، اولا كيقدروا يديروا لو بيرو ديتود ديالهم كيف ما كيمكن لهم يكملوا في l'enseignement supérieur et la recherche. اذا غنمروا لك مهدي مع لا توبوغرافي. D'accord, donc Mehdi qui me cataf, d'ailleurs la topographie. D'abord, le mot topographie est composé de topos qui veut dire la terre et graphie qui veut dire l'étude. Donc c'est un mot yunani, donc c'est l'étude de la terre. La topographie a علاقة مع d'autres disciplines, la photogrammétrie, la télédétection, les systèmes d'information géographique. Peut-être des mots qui sont un peu scientifiques, techniques. Mais il a bien نهضروا على la formation تاع l'IAV. فكما ان شاء الله ابخي فاش ما كدوز من لابيزا وتتكلاسا مزيان وتدير لا توبوغرافي كاينه دوزيام اني سيكل بريباراتوار. في هذيك لا دوزيام اني كنبقاو نقراو لا باز ديال لي مات لي ميكانيك هذا. اي ابخي ما كنكملوها كندوزو سيكل دانجينيور. بروميير اني سيكل دانجينيور كيلتحقوا بينا دوك الناس اللي كيجيو من لي كلاس بريباراتوار اللي كيدوزو السي ان سي وكنتجمعوا في بروميير اني سيكل دانجينيور. لا فورماسيون ديالها فكتبدا بدي سيونس فوندامونتال دو باز pour la topographie et après la fin ديالها كيكون un stage كندوزو في le cadastre ديال l'agence nationale de la conservation foncière du cadastre et de la conservation et de la cartographie. Après ما كتنجح في la première année كدوز la deuxième année cycle d'ingénieur. Donc c'est une année اللي est trop chargée اللي هي فيها presque la formation كامله ديال سميتو الدبلوم. في الاخر ديالها كذلك فكيكون واحد ستاج كدوزو في شي ريجيون. هذا العام ان شاء الله غندوزو في مكناس فيه اون ديوري تاع 40 جور. Et après, كدوز التخوازيام اني فيه في البدايه ان ستاج دونتربريز كدوزو في شي انتربريز. اي في لا فان ديالو كاين لو بروجي دو فان ديتود البي اف اللي بحال كاع لي فيليير. اذا الافاق الان توبوغراف. داكور دونك ان انجينيور جيومتر توبوغراف شكون هو؟ دونك ان انجينيور جيومتر توبوغراف هو داك السيد اللي تنكلفوه انه يجيب لنا دي بلان ولا دي كارت انا بورت كيل ايشيل وكيعطينا وثائق اللي كتكون عندهم واحد القيمه قضائيه. دونك لانجينيور جيومتر توبوغراف من جهه اخرى هو داك السي هو اول واحد تيجي الشونتيي فاش كيكون عندنا شونتيي. دونك هو تيحدد لنا التيران فين نخدموا. ابخي تيجي لو جيني سيفيل لاركتيكت تو وهو اخر واحد تيخرج ابخي كونترول تاع الخدمه اللي تدارت. وكما تنقولوا حنايا فاسون لوي ريان نو سو كونستروي. يعني الا ما كانش لانجينيور جيومتر توبوغراف يمكننا نجيبوا والو وسميتو. وهذا غير فولي من بزاف د الحوايج اللي كيجي. فمثلا باش نزيدوا نعرفوا بسميتو فالانجينيور جيومتر توبوغراف هو داك السيد اللي كنمشيو عنده فاش كنبغيو نحفظوا الارض ديالنا. دونك هو اللي تيحدد لنا الارض ديالنا بدي بورن اللي كيكونوا افيك اون تري غروند بريسيزيون. هذا كما قلت لك فهي كوتي. كاينين دوطخ اللي تقريبا تنتوشيو كاع لي دومين. بالنسبه لافونير ولا فاش كتاخذ لو ديبلوم ديالك فهذا هو لافونتاج ديال لا توبوغرافي. هي سيكو عندك بزاف ديال الطرقان. واول حاجه اللي الاغلبيه تيدير لا توبوغرافي على قبلها هي لا بوسيبيليتي انك دير لونتربريز ديالك لو بيرو ديتود ديالك اللي كاين واحد لوردر كي اورغانيز لو ميتيي لوردر ناسيونال دي انجينيور جيومتر توبوغراف. دونك كتخدم في بريفي. دونك تو الموند بغى انه يدير لونتربريز ديالو شحال ما خدمتي شحال ما كتربح اكثر. اي باغ لا سويت عندك الحق الدبلوم ديالك كيمكنك انك تخدم في ليطا سورتو في لاين سي اف سي سي اللي كتاخذ بزاف ديال لي انجينيور. كاينه لاجونس اوربان وكاينه لي مينيستير كاملين ديال سميتو. يمكن لك كذلك تخدم في البريفي في لي سوسيتي دو باتيمون و ترافو بوبليك. يمكن لك تكمل في لا ريشيرش دير دكتوراه ابري لا بغيتي لونسينيومون. يمكن لك تقلب كاريمون تمشي للدومين اخر لحقاش لا فورماسيون اللي كناخذوا فهي واحد لا فورماسيون اللي نقدر نقول لك بوليفالونت. يعني تقدر تمشي في لا توبوغرافي تقدر تمشي في الفونسيي تقدر تمشي في الجوريديك تقدر تمشي في ليكونومي. يعني تاخذ لا باز هنايا ابري فين ما مشيتي فيمكن لك تخدم مزيان. مجالات واسعه تبارك الله عليكم. غادي ننتقلوا الان للطب البيطري مع صابرين. تفضلي.
Je représente la médecine vétérinaire. Donc, en deuxième année, quand on passe après la PESA, c'est le premier cycle pré-clinique. Et durant ce cycle, donc on a la deuxième et la troisième année, on fait des matières de base, c'est-à-dire l'anatomie, l'histologie, la physiologie, toutes les matières qui vont nous servir par la suite en quatrième et cinquième et sixième année. Quand on passe c'est ce premier cycle préclinique, donc on effectue nos stages au sein du centre hospitalier universitaire vétérinaire de l'IAV Hassan II. Nous avons plusieurs départements, plusieurs cliniques, par exemple la clinique des petits animaux de compagnie, la clinique de reproduction, la clinique de parasitologie. Donc tout ce qu'on apprend, on l'applique à travers nos cliniques. Donc ce qui est théorique, on le fait directement en pratique. ممتاز واضح. الان ربما ميدسان فيتيرينير ممكن يفتح الكابيني ديالو كيف ما ممكن يشتغل مع هيئات واحده اخرى مختلفه. نبغي نعرف الان شنو الافاق المفتوحه امامك وشنو الاختيار ربما اللي غتقومي به. Donc un médecin vétérinaire, c'est pas une personne qui soigne juste les animaux, c'est une personne qui veille aussi à la santé humaine, donc en préservant la santé des animaux. Ici à l'IAV, nous sommes l'unique école qui forme les futurs médecins vétérinaires. On a la possibilité d'intégrer soit le secteur public, c'est-à-dire en travaillant avec l'ONSA, ou en travaillant avec les services vétérinaires de chaque commune, ou par exemple être un vétérinaire militaire, c'est-à-dire intégrer les forces armées, ou sinon travailler dans le secteur privé, ouvrir un cabinet ou un cabinet vétérinaire ou une clinique vétérinaire. ممتاز. اذا واضح ان هنالك تكامل تام ما بين كل التخصصات داخل معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره. هنالك شباب كثر ربما تيقولوا بانه الولوج للمعهد سيكون صعب للغايه. نبغي نذكر ايضا بانه في الانتقاء أو عملية الانتقاء في مباراة الولوج هنالك اختيار بكوطة على حسب كل الأكاديميات باش يكون تمثيلية الطلبة من كل أنحاء المملكة المغربية، فبالتالي هنالك عدد محدد لكل أكاديمية على حسب طبعا عدد الطلبة اللي قدموا الطلب ديالهم للالتحاق بالمعهد. الآن ربما من عندكم لإعطاء هذا الأمل وإعطاء هذه الرغبة للشباب في الالتحاق بالمعهد، واش الالتحاق عنده علاقة فقط بالرغبة وبالقدرة على اجتياز المباراة، أم أن هنالك يعني الإشكالات المادية قد تطرح وقد تطرح يعني نوع مشكل ما بالنسبة للطلبة الغير قادرين ربما واللي ما عندهمش وضعية مادية مريحة؟ مهدي. تقريبا نقدر نقول لك أن أي واحد في الباك وبغى لانستيتو اغرونوميكي فيتيرينير حسن دو فيمكن ليه يجي ليها. كما قلتي فالانتقاء كيكون با ريجيون، وهذا جو بونس ليافي بوحدو اللي عنده هذا سميتو باش تكون تمثيليه ديال المغرب كامل. اما زعما باش تكون عندك الامكانيات الماديه فقط فلا، لحقاش لانستيتو اغرونوميكي فيتيرينير حسن دو فاش كتدخل ليها فعندك انترنا وعندك لا ريستوراسيون غراتويت، دونك ما عليك غير تقرا. بالنسبه للموارد الماليه فجو بونس ماشي مهمين باش تقرا، عندك السكنه وعندك داكشي الضروري باش تقرا وان شاء الله تاخذ الدبلوم ديالك. فجو بونس ان وحنا كاملين الحمد لله راه ماشي شي حاجه، راه كاع ولاد الشعب وكنمثلوا مختلف انحاء المغرب، يعني كاع الجهات راه كاينين في الانستيتو اغرونوميكي فيتيرينير حسن دو. اكرام، كنت تكلمت معك ايضا قبل الحلقه على شيء اللي هو مهم جدا اللي هو لي زاكتيفيتي باراسكولير، وهذه الانشطه الموازيه اللي كتقوم بها ربما هي اللي كتعمل واحد الاختلاف ما بين طالب حامل دبلوم ولم يشارك في هذه الانشطه وطالب شارك في هذه الانشطه هذه وعنده ملكات اخرى ربما غتجعلوه مختلف. بغيتي تكلمي على هذه النقطه؟ تفضلي. Les activités parascolaires sont très intéressantes pour la formation d'un ingénieur. En plus, je pense que c'est ce qui compte le plus. Il y a beaucoup de clubs qui font le dynamisme de l'école. Il y a un club de théâtre, un club de musique, un club de robotisme et ainsi de suite. On a des organisations comme Enactus, GLM et d'autres. Les activités parascolaires, je pense que vraiment مهمين بزاف
لينا لانهم كيعاونونا في dans la formation de notre personnalité. Et je tiens aussi à rappeler que cette année, on fête les 50 ans de notre institut. Ça fait un demi-siècle que l'IAV a été construite. اللي نقدر نزيد هو في الكوتي ديال الباراسكولير فاش كتجي باش تقرا ولكن ما جايش غير باش تقرا يعني اون فان كونت راه غتاخذ الدبلوم ديالك يعني كوتي تكنيك راك فيه مزيان ولكن جو بونس ما كافيش لحقاش كاين واحد الكوتي اخر اللي هو كومونيكاسيون ريلاسيون جو بونس ما يمكنلكش تاخذو ميم طون مع القرايه لحقاش البروغرام ما كيسمحش تخو شارجي دونك خاصك انت تخلق هذاك الكوتي دو كومونيكاسيون اي ريلاسيون مع لي جون باش بالباراسكولير انك تانتيغرا في دي اسوسياسيون في لو ترافاي سوسيال ولا لونتربرونيا سوسيال باش ابخي ان شاء الله تكون عندك فورماسيون كومبليت بوليفالونت اي بارفيت. ممتاز. كنعتقد بانه ما نسخاوش من عدد المعلومات المهمه وكنعرف الاهميه ديالها بالنسبه لعدد كبير من الطلبه اللي تيتواجدوا في مناطق في المغرب ربما عندهم نقص في التوجيه وفي المعلومات او ربما تيعرفوا المؤسسه كيعرفوا المعهد ولكن ما تيعرفوا عليه والو من بين هذه المعلومات اللي قدمتوها. كنشكركم عليها بزاف. شكرا ليك صابرين. شكرا لك إكرام. مرحبا بكم. شكرا لك سلمى. شكرا لكم. وشكرا لمهدي. الله يخصك. واكيد بانه رحلتنا في البحث عن معاهد وعن معلومات لتوجيهكم وتقديم هذه الخدمه هذه رجوعا للطلب ديالكم وطلباتكم المتواتره على صفحات البرنامج على فيسبوك على تويتر وعلى انستغرام. غادي نحاولوا نقدموا لكم معهد اخر الاسبوع المقبل تقديما لهذه الخدمه وعوده دائما للطلبات اللي كتقدموها. تلقاو السيمانه الجايه. سلامه.